Bonjour mes amis. Aujourd'hui on va expliquer mécanique du poids matériel partie 14. إذا هاد لابارتي هي مهمة بزاف وكتخلق شوية البلبلة لأنها فيها بعض الأشياء اللي ما شفتوهاش في الباك. إذا الآن غادي نشرحو théorème de moment cinétique. Tout d'abord on va expliquer moment d'une force par rapport d'un point O et moment d'une force par rapport à un axe delta. Bien sûr خصنا نتعرفوا على بعض الأشياء المهمة قبل ما ندخلو في théorème de moment cinétique. المشكل اللي كيوقع فيه الطلبه هو انه كيكون عندهم واحد الكور موجود ديال الصيف في شي مكتبه معينه كيوفروا لهم البروف ديالهم، ولكن ما كنلقاوش فيه كلشي حيت الاستاذ داكشي اللي كيشرحوا شويه في لونفي ما كيكونش في البوليكوم. حنا غنحاولوا نوفروا لكم هاد ما امكن نوفروا لكم هاد البارتي هادي بواحد الشرح اللي هو فاسيل باش تقدروا ان شاء الله توفقوا في الموديل ديالكم. اذا الان غادي نشرحو بعدا مومون ديال فورس اللي هو عزم القوة. شنو هو العزم في نهاية المطاف؟ العزم هو لا كاباسيتي القدرة على ديك القوة باش تدور واحد الجسم معين. إذا القدرة باش ديك القوة مثلا لاحظوا أنا عندي مثلا هاد الفيتر نطبق عليه واحد القوة هكا. إذا القدرة باش هاد القوة مثلا هاد القوة لاحظ أنها كتدور ليا الفيتر. إذا في هاد الحالة القوة عندها واحد القدرة باش تدور ليا الجسم. إذا هاد القدرة بيان سور باش نفهموها ونلقاو ليها واحد التعبير كنديرو ليه التعبير ديال مومون. إذا مومون كنديرو ام ماجيسكيل مزيان بحال هاد الشكل هكا ماجيسكيل ديال الدفتر ماشي ماجيسكيل مطبعية. إذا كنشوفو فين كاين عندي بيان سور العزم. إلا عندي العزم في لو بوان كنديرو او إيسي كنيفيتو نديرو اونتر بارونتيز حيت إلا ولات بين قوسين كتولي ليا مستقيم، ولكن حنا في النقطة كنلوحو لو بوان صايب. إذا هنا لو مومون ديال فورس إيكال او ام فيكتوريال اف. بيان سور هنا ماشي كيف بحال العزم اللي ولف فيه حنايا كنديرو القوة مضروب في المسافة بينه وبين محور الدوران، ولكن هنا التعبير الشامل والعام هو أننا كنخدمو بفيكتوريال وكنخدمو بلي فيكتور. إذا النقطة أو هو فين كاين العزم، هو فين كيتم العزم. غناخدو على سبيل المثال عندي هنايا واحد لو بوان ام كنمثل واحد لو بلون كما كتشوفوا. إذا هنايا لو بلون واحد ام وفي ام نطبق عليها واحد لو فورس نقولو بلانير، يعني واحد الفورس غادي على هاد البلون بحال هاد الشكل هكا. إذا باش نلقى التعبير ديال هاد العزم هو او ام واحد النقطة او نقولو هنا فاش كيوقع العزم هنا فاش كيتم العزم او ام فيكتوريال اف. إذا باش نفهمو أكثر هاد العزم هذا خصنا نلقاو تو دابور لي كاركتيرستيك ديال هاد العزم لأنه متجهة ومتجهة اللي هي عندها لي كاركتيرستيك بوين دابليكاسيون ديريكسيون سونس نورمال سيتادير نقطة التأثير خط التأثير المنحة الشدة. إذا بوين دابليكاسيون ثم ديريكسيون ثم سونس ثم نورم المنظر. هي متجهة فيكتوريال متجهة كتعطيني متجهة. نبداو بوين دابليكاسيون ديال هذا العزم. بوين دابليكاسيون هو فين كاين العزم والعزم كاين في لو بوين او دونك غادي نديرو لو بوين او صايي سي كلير. دونك لا ديريكسيون هو ما يسمى بالاتجاه حيت كاين فرق بين الاتجاه والمنحى. الاتجاه كنهضروا على المستقيم ما كنقولش غادي هكا ولا غادي هكا مستقيم كيداير. اذا باش نذكركم شويه حنا قرينا انه الا كان عندي مثلا اي فيكتوريال جي هادي في لاباز ديالي ايكال كا الا عقلتو ناخدو على سبيل المثال اكس يكغيك زد ايوا جي فيكتوريال كا ايكال اي انسي دو سويت. نشوفوا اش كنلاحظوا ان متجهه فيكتوريال متجهه كتعطيني متجهه اخرى وهذه المتجهه كي دايره ناخذها على سبيل المثال هاد الفوقانيه. لاحظوا هذه المتجهه كي داير المستقيم اللي دايز فيها عمودي على المستوى المشكل بين المتجهتين السابقتين، يعني انه عندي اي و جي كيفورميو ليا واحد لو بلون وبالتالي النتيجه ديالهم كيعطيني واحد المتجهه مستقيم اللي دايز فيها عمودي على داك المستوى. حنا عارفين ان المستوى كيتشكل يا اما مستقيم ونقطه
او 3 نقط غير مستقيميه 3 بوان نون الينيي او بيان بين دو دغوات سيكونت. في هذه الحاله كيفورميو ليا واحد لو بلون. اذا باش نهضروا هنا على لو بلون، اذا النتيجه هو واحد المستقيم عمودي على لو بلون مشكل بين المستقيمين. اذا هنا اش غادي نقولوا؟ لا ديريكسيون سيبوزون دلتا. اذا غادي نقولوا دلتا لا ديريكسيون ديالها دلتا هو واحد المستقيم كيفاش داير عمودي على لو بلون. هذاك لو بلون اللي مشكل بين شنو اللي مشكل بين او ان او اف. اذا هذا لو بلون اللي مشكل ليا بين هاد جوج متجهات عموديين. اذا شدينا او ان هي هذه في هذه الحاله او اف وكلهم غادي في هذا لو بلون، اذا دلتا غيكون عندي واحد المستقيم بحال هكا اللي هو عمودي على هاد لو بلون هذا. وحنا على طبعا الا رجعنا عاوتاني على درس التعامد حنا عارفين ان المستقيم باش يكون عمودي على لو بلون. اذا في هذه الحاله خصنا نديرو التعامد على مستقيمين ضمنه. اذا حنا ماشي هذا هو الدرس ديالنا. الدرس ديالنا باختصار هو تفهموا لي كاركتيرستيك ديالهم. ثم لو سونس عاوتاني هنا واحد المشكل كاين. الملحه نحو اليمين نحو اليسار نحو الاعلى نحو الاسفل. اذا الملحه لاحظوا الملحه كنديروا الطريقه اللي كنتو كتشوفوا في الباك. اذا الا قلنا اي جي كا نفترض اي دايره بحال هذا الشكل، اي فوالا هي هذه، و جي دايره بحال هكا فوالا جي هي هذه صحيح. دونك كيفاش غتكون عندي كا باش يكون عندي لا باز ديريكت؟ كنا كنخدموا بالابهام. لا بلس هي اي و جي هي السبابه، وبالتالي كنشوف ان اي غادي لهنا و جي غادي هنا. اذا كا جاي لعندي، وبالتالي الى جاي لعندي كنديروا هذا الرمز عقلتو كا. اما الا كان داخل كنديروا دواره بحال هذا الشكل. فين جايه القصه ديال هاد دواره نقطه ودواره كره؟ جايه من القصه ديال الربح. يعني اعتبرت واحد الربح بكري، داك الربح ديالهم باش كانوا كيصيدوا الى اخره كيكون عنده كان داير بحال هكا وفي اللور ديالو كروه. الا شفتيه من هنا كيبان لك هاد النقطه ودواره هي هادي جايه لعندك. الا شفتيه من هنا كيبان لك الراس ديال الربح من هاد الجهه اللي كيكونوا فيه كروه غالبا بهذا الشكل. اذا هذا هو لا باز. يعني كنستعملوا الطريقه ولا كنستعملوا تيغ بوشون يعني ها اي ها جي كتخيل ها اي ها جي هنا. الا بقات غاديه مزيان كيدور ليا الجسم. اذا في هذه الحاله كنستعملوا لا ميثود دو تيغ بوشون باش كنعرفوا باكو ديال الطريقه ديال الابهام والسبابه، وكنشوفوا الصباع الثالث فين غادي وكنشوفوا انه هو الجاي هنا الى اخره. اذا هنا باختصار او ان هو الكيميائي هو الاول. جي اذا بهذا الشكل. اذا هنا عندي او ام لاحظوا او ام هكا او اف هكا. اذا باختصار اذا كان هذا اكس وهذا اي اذا غالبا غادي يكون عندي شوفوا معايا غادي يكون عندي طالع الفوق كا، وبالتالي العزم غيكون غادي عندي لهذا لو سونس هذا الفوق. اذا في هذه الحاله كنقولوا كنستعملوا لا ميثود دو تيغ بوشون او بيان باز ديريكت. اذا تيغ بوشون وممكن لكم نتوما ترجعوا عاوتاني تفكروا هادشي ديال تيغ بوشون في الفيديوهات ديال الباك اللي شرحهم الاستاذ عبد الرحمن في القناه ديال باك فاسيل. اذا لا نورم باختصار لا نورم باينه هو المنظم ديال او ام مضروب في المنظم ديال لا فورس مضروب في سينيس الزاويه اللي كاينه بين او ام او لا فورس. اذا هذه قاعده شفناها يعني باينه في الباك. بالنسبه للبرودوي سكالير كنديرو كوسينيس والبرودوي فيكتوريال كنديرو سينيس. واضح هادشي؟ اذا ما نساوش الى عندي لاصوم، الى عندي العزم ديال لاصوم، الى عندي مثلا او ام فيكتوريال لاصوم ديال لي فورس ايكال كوا؟ ايكال تو سامبلومون او ام فيكتوريال اف 1 بلس او ام فيكتوريال اف 2 بلس انسي دو سويت. يعني هنا تو سامبلومون هذا في حاله الا بغينا لو مومون ديال واحد لونسومبل دي فورس. صاي جو كخوا سي كلير ما كاينش شي حاجه هنا باينه. شويه الرموز غتولفوهم من بعد. اذا بارابور ان اكس دلتا نفس العازم نفس لا ميثود، ولكن هنا ندي واحد لاكس دلتا. اذا كيفاش كنتعامل مع هذه الحاله هذه؟ يعني العزم بالنسبه للمحور. اذا تو سامبلومون غادي نديرو ام دلتا بين قوسين. بحال دابا مثلا الباب، حليتي الباب باش تدور الباب كيفاش داير محور الدوره ديالو واحد لاكس. واش فوق؟ اذا هنا كنشوفوا العزم بالنسبه لواحد لاكس هذا واش فوق. اذا كيكون عندي ام دلتا بهذا الشكل
اش كيساوي ليا؟ كنشوف المستقيم دلتا اللي كيكون بالنسبه ليه محور الدوران، كنشوف شي نقطه كتنتمي ليه، كنلقى هذه. اذا اش كنديرو؟ العزم بالنسبه لنقطه، العزم بالنسبه لنقطه اللي شفناها اللي شرحناها قبيله، ومضروب في واحد المتجهه واحديه غاديه مع هذا المستقيم. نسيبوزيوها مثلا اي، وشوفوا اذا نضربوها في اي. اذا متجهه واحديه بويسك لا نورم ديال اي ايكال 1 بحال اي جي كان مولفي في لاباس. اذا باختصار هذا هو التعبير ديال لو مومون بارابور ا ماكس في حاله تعطى لك، يعني كدير بارابور لو بوان او سويفون مثلا واحد لو فيكتور unitaire اي ou bien v etc. اذا j'espère que vous avez bien compris la partie. Passons maintenant pour expliquer bien sûr pour expliquer le moment cinétique d'une particule m de vitesse v et de masse m. Et maintenant on va passer pour expliquer le moment cinétique. إذا le moment cinétique في هذه الحالة كاينة كلمة cinétique، ما كايناش le moment ديال vecteur ou constructeur. Le moment cinétique est une grandeur vectorielle conservée، يعني واحد المقدار متجهي utilisé pour décrire l'état général de rotation d'un système physique qui est l'analogue de la quantité de mouvement pour la translation. Bien sûr, هنايا عطينا واحد l'explication physique اللي هي ديال moment cinétique قبل ما نعطيو l'explication en utilisant les relations. Bon، إذا هنايا لو مومون سينيتيك هو واحد التعبير متجهي كيوصف لينا الحالة العامة ديال الدوران ديال واحد السيستيم فيزيك بالنسبة لكمية المادة والإزاحة. اون جينيرال لو مومون سينيتيك كنرمزو ليه بهذا الشكل سيغما او بيان ال، بحال كلهم نفس الرموز. وبيان سور كنديرو هنا لو بوان او بارابور لو بوان او وبيان بارابور لو بوان او. إذا في هذه الحالة إلا بغينا لو مومون سينيتيك ديال واحد لو بوان ام بارابور ا ار باغ اكزومبل، لو بوان ام بارابور ا ار إيكال كوا؟ بحال كنعاود نكتبها جوج مرات. إيكال تو سامبلومون او ام فيكتوريال لا كونتيتي دو موفمون دو بي ديال ام بارابور ا ار. غنعاود نكتبها على لا ميم شوز، إذا بحال هادي فقط هي كتابة أخرى لهادي. إذا إلا عندي واحد لو بوان ام كوم سا، واحد لو بوان ام، هاد لو بوان ام عندنا واحد فيكتور دو فيتاس في ام بارابور ا ار. إذا هنا عندي لو بوان او. إذا لو مومون هو او ام فيكتوريال بي. بيان سيغ في هاد الحالة غادي نديرو او ام، نحيدو هادي او ام فيكتوريال. شنو هو التعبير ديال لا كونتيتي دو موفمون؟ الفيكتور ديالو هو ام فيكتوريال ام فوا في ام بارابور ا ام. يعني هذا هو التعبير ديال بي، يعني السرعه في الكتله. بويسك هنا لا ماس سي كونستون، يمكن لي نجيب ام هنا الا بغيت. بيان سور قرينا هاد العلاقه ديال لامدا ديال في فيكتوريال اي ايكال في لامدا فيكتوريال في فيكتوريال لامدا اي، بحال سي باغي. بون إذا هنا غادي نديرو ايكال او ام فيكتوريال ام دي دو او ام دي تي. إذا في هذه الحالة بحال. إذا شنو هي السرعة؟ هو الاشتقاق ديال او ام بالنسبة للتي. إذا هنا إلا بغينا نديرو تعبير آخر ديال لو مومون سينيتيك في حالة ما عنديش التعبير ديال الفيكتور. ما نساوش أن الفيكتور هو باختصار لا ديريفي ديال او ام. إذا هذه هي العلاقة العامة. بيان سور هنا عندنا لي كاركتيرستيك ديالهم اللي هما غنهضرو هنا على لا ديريكسيون. لا ديريكسيون هنا في هذه الحالة ديريكسيون هو شنو؟ هو المستقيم نسميو باغ اكزومبل دلتا العمودي على المستوى. هذا المستوى المشكل بين او ام بحال كيما شرحنا قبيله و بي. إذا او ام و بي كيشكلوا ليا مستوى. او ام الفيكتور ديال بي هو الفيكتور ديال في، بويسك ام سولمون سيتي غروندور كونستون. إذا هنا المنحى ديال بي هو المنحى ديال في. إذا ديك في مع او ام كيشكلوا ليا واحد لو بلون. إذا المستقيم الاتجاه ديال لو مومون سينيتيك هو المستقيم العمودي على داك لو بلون. و بيان سور لو سونس كنستعملو عاوتاني الميثود دو تير بوشون.
اللي شرحنا سابقا، وبيان الطريقه ديال اليد كتشوف او ام فهي كدير ليها ترونسلاسيون لهنا، حيت حنا خصنا نخدمو يكونوا لي فيكتور كيكونوا كيتقاطعوا في نفس الاصل. واش مفهوم؟ ها في هنا مثلا ها او ام هنا، وبالتالي كا جاي بحال دابا هنا عطاو نهضروا بلون غادي مع السبوره، اذا هنا غيكون جاي عندي كان هاد الشيء. اذا ثم لا نورم في هاد الحاله لا نورم لا ميم شوز اللي هي او ام، لا نورم ديال او ام فوا لا نورم ديال بي بارابور ا، اذا فوا بيان سور سينيس الزاويه مشكله بيناتهم اللي هي ما بين او ام و بي. هنا ما ننسوش ان العلاقه صحيحه كذلك في اي نقطه، ماشي بالضروره او. يعني هنا دابا هنا في المثال عطا فاش بغيت نشرح هنا خديت المثال بالنسبه لاو اللي هي في اصل المعلم، ممكن يكون عندك ا ولا بي صافي كنديرو ا ام اكسيتيرا. يعني الامر واضح هنا. نتمنى انكم فهمتوا هاد لابارتي الاولى ديال لو مومون سيميتيك، وننتظرونا في بارتي 15 باش نشرحو ونديمونطريو كيفاش نديرو القاو تيوريم دو مومون سيميتيك. السلام عليكم.